عليكم. رجعت تتمة الحلقه من بعد ما طابت لنا الكيكه. قلبنا واحد الصحن تاع التقديم، درنا جوج معلقات نتاع الكونفيتور، يعني هكا اكوشي دغوات فوالا بارتو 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 كوم سا باش تشرب هذاك الكونفيتير باش كتجي زوينه. ونخليوها هكا نتوما، وغادي نقادها بليزامون ايفيلي، نديرلها الديكوراسيون تاعها فوالا، يعني كتجي زوينه كيكه نتاع الليمون والكوك، كتجي زوينه هايله. نسرحها واللي بقى غادي نديرو هنا فوق هكا، غادي نسرحها هكا هاك وهكا. نجيب واحد السوغيز ونقدمها باش تلفين السوق ديالي ريحه. واحد السوغيز الكبير، ايوا عرفتي كتجي واو واو. نسهيكم شويه كل دابيتيد كالعاده. فوالا انا غادي نشد هاد السوغيز هذا، نتوما ندير لها هكا بالجناب تجي مقنته. هادو لا ما عندنا ما نديرو بهم هكا ماشي مشكل. هكا ثاني باش كتجي داك لي زامون ديفيلي هكا مقاد نيشان. هاد الكونفيتير كيعطي واحد النكهه بصراحه زوينه. غادي نشد لو سوغيز غادي نفرقهم هكا العوينات. صراحه كتجي ديكوراسيون زوينه، كتجي ما بيهاش كما قالك الا ما زوقتيش ما تبيعش. كاتوك كاينه ولا لا؟ هيا نتمنى انك تجربوا هاد الكيكه وتردوا عليا شي غامي فوالا. هانتوما نقول لكم شهيه طيبه، نقول لكم الصحه والراحه. نتمنى تجربوها، واللي بغى يشوف لا غوسيت يدخل الفيديو ان شاء الله سوغ اليوتيوب، يعني القناه نتاع الطبخ المكناسي حلوه نتاع الليمون. فوالا، سلام عليكم.